مساء الخير بنات، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. البنات اليوم راح ندير لكم موضوع على مواد التنظيف اللي نستعملهم. يعني هذا حابة نقول لكم فقط، ماشي اشهار ولا حاجة، يعني حابة نعطي لكم فقط المواد التنظيف اللي نستعملهم وساعدوني بزاف. نشوفوا مع بعض. هنا عندي مجموعة من المواد. نبداو بأول حاجة. هذا عندي Aigle، هذا Aigle هذا يعني رائع جدا. مثلا نستعملوه يعني يوم حاطه هنا الاستعمالات تاوعو للفرن، بصح حوايج تاع الالومنيوم وكامل ما تستعملوهش يعني كحل. هذا par exemple كي وحده ما عندهاش la hotte في الدار وكي طيب يعني البلاصة هذيك راحت كيما نقولوا حنا ال plafond يصفر لها، كي تجي تغسل الكوزينة تاعها راح تشمخ كيما نقولوا حنا الحيط هذاك تشمخو مليح بالماء وترش عليه. هذا لازم تشمخو، كما ما تشمخوش يعني بقى هذا واحد ليتخي هكذا صافي، شمخيه مليح وترش عليه، تخليه شوية هكذا مده زمنية وتحكو يعني يرجحوا لها هكذا يشعل. هذا الدور تاعو. كذلك للفرن، يعني الفرن داخل كذلك تقدر تستعملو عادي، وانما كما قلت لكم حاجة تاع الالومنيوم ما تستعملوش لانه يكحل. عندي كذلك هذا Force Express، نفس يعني المفعول، يعني هذا مزيل الدهون، يعني نحي كما نقولوا حنا الدهون presque، يعني هو و Aigle même يعني مهمة يخدموها. هذا ثاني ما ترشوهش، انا عن تجربه كي ترشوه العيون تاع la cuisinière والله راح يكحلهم لكم. كذلك عندي هذا stick، هذا رائع جدا. هذا حاشاك تاع تواليت، يعني كي تفرغوا الماء راح كيما نقولوا حنا يهبط هذاك الصابون، يهبط صابون شغل يعقم، فيه معقم. انا بقات لي وحده ها هو، يعني رائع. هذا شريتو فيه 3 ب35,000، يعني كاين في les supérettes. هذو يعني الاستعمالات اللي نستعملهم. كذلك عندي Aigle، انا هذا السائل تاع الماشينه اللي نغسل به القش، ونغسل كذلك ب Le Chat. Le Chat ثاني رائع جدا، ولا Aigle ثاني مليح. هذا يعني من الافضل الغسالة تاعكم دائما يعني تستعملوا كيما نقولوا حنا ال liquide خير، خاطر كيما نقولوا حنا البودر هذاك يدير رواسب في الماشينه ويربي لكم واحد ال calcaire هكذا. هذا يعني رائع واقتصادي. هذا شريتو 60,000 je pense 60. عندي هذا ثاني جاف، هذا ثاني هايل بزاف. هذا تحطوه في حاشاك في les toilettes، في الدوش، يعني الحمام بصفة عامة، في لافابو، في la baignoire، تحطوه ثاني في la cuisinière. بصح هنا la cuisinière عنده la cuisinière gris كيما تاعي، موش راح كيما نقولوا حنا يكحلها. من الافضل انكم تستعملوه اللي عنده la cuisinière بيضاء برك، هذا الاستعمال تاعو. والمراحيض كما قلت لكم يعني يقلب لكم العيون ثاني يقلبهم يشعلوا. هذا شريته ب20,000. Aigle هذا شريته هكذا 12,000 ولا 13,000، كل واحد يعني كيفاه يبيع فيه. هذا ثاني رائع بزاف، هذا فيه ريحه الجافيل. هذا صح نستعملو في la cuisinière تاعي، نستعملو عادي، نرشو كامل، نرشو على ال marbre تاع ال potager تاعي نرشو. كذلك الخزاين و les éléments تاعي تاع الكوزينة، خاصة جهة الباب وين نفتحو ونحلو، يعني تلقاو ليدام هكذا وما يتنحاش بسهولة. هذا ترشيه شوية وتمسحي بكتانه، يعني يولي لك يبرق يشعل هايل. هذا شريته ب12,000، رائع جدا. عندي هذا الثاني تاع بنتي نغسل لها به القش، Aigle. هذا البنات اللي عندها الاولاد يعني ما يشقاش تحك بالصابون الطرف ولا هذا، jamais يدير لها l'allergie ولا حاجة. انا نستعملو لبنتي نغسلو لها في la machine à laver. الماشينه تاعكم انا حطيت لكم la vidéo كيفاه يعني تغسلوها تنيطوايوها، même ال bébé تاعكم باش تحطوا القش ما يديرلوش الحساسية. هذا 23,500، وكاين الكبير اقتصادي اكثر والله ما على بالي بقداه. ما شفيتش. هذا ثاني Force Express، هذا ثاني تاع كيما نقولوا حنا déodorisant، هايلة ريحته. انا هذا باك اللي نستعمل، ولا كيما اللي كنت درتو سابقا، نحط لكم رابط اسفل صندوق الوصف، هو وطريقه غسل الغسالة. هذا ريحته هايلة، يعني تبقى منعشه في الدار. كذلك البنات عندي هذو يعني الحكاكه، ولا كل واحد كيف يعيط لها، هذه éponge يعني اقتصادية بزاف، ديري شوية خاصة الكيسان طباسه اللي مش كما نقولوا حنا حاجة مش يابسين، يعني هذو هايلة، يعني دير رغوه واقتصادية للصابون تاعكم. هذه شريتها 5000 من supérette. هذه ثاني حكاكه، شوفوا مليح، هذا حديد، حكاكه تاع الحديد وفيها éponge. هنا الحديد هذا البنات ما يخبش الماعن. هذه خرجت جديدة جربتها، يعني رائعة بزاف، قلت نفيد البنات معايا. هذا اللي ما يعرفوش نقول لك يعني رائع. هذا déboucheur تاع حاشاك toilette، douche، اي حاجة تبوشات لك، تغلي الماء درجه الغليان وتحطي sachet من هذا، بعديه برك على الاولاد اللي كان عندك وتفرغيه، يعني ثم راح تديبوشالك. لازم الماء يكون يغلي. هذا اللي عندها ال problème تاع يتبوشالها اللافابو. البنات انا راني نحط لكم واش كاين يعني في الجزائر، خاطر كاين معظم القنوات ساكنين في l'étranger، صافي حطوا لنا غير المواد تاعهم، وهنا ما على بالناش، ما عندناش فكرة. هنا كذلك عندي امير، هذا اللي نسيق به دائما، ريحته رائعة جدا. البنات اللي مازال ما جربتوش غير تشريه، ولا غير ريحته هايلة. انا دائما نسيق به داري، ديما يعني فيها ريحه نقية، ريحه نظافة، كلش. يعني تحطي هذا في البيدون يكفي، ريحته هايلة. كذلك انا نشري هكذا dose جافيل تاعي المفضل، هو dose يعني مدوزي خير من الاخرين هذا، واقتصادي. انا نشري بيدون تاع 5 لترات بركون نفرغ القرعة الصغيرة. واش عندي ثاني؟ هذو اللي يسكنوا في الصيف، هذه شريتها من ال marché تاع مي 14. هذو البنات شوفوا nounours يهبل، كاين nounours صغير وكاين nounours كبير. هذا تعلقيه هنا، طارت لي هذيك الوحدة، هذا تعلقيه جهة المواعن، منين يعني la vaisselle تاعك، منين تغسلي المواعن تاعك تعلقيها، كي تكملي المواعن تغسلي بها، يعني تمسحي يديك. كل حاجة لازم ديروا لها فوطه تاعها باه ما تكونش يعني عندكم فوضى، وكما نقولوا حنا تمسحي الطابليه، تمسحي القشك، هكذا ما تكونيش organisée. هذه شريتها ب20,000، وكاينه الكبيرة دير ب30,000. هذه شريتها من marché تاع مي 14، وباهيه بزاف، يعني كتتعلق من الماعن. دوك تكبر بنتي على بالي ما تجيش تحط تحكم بلاصتها. ها هي هذا البنات اللي مازال ما شاوش هاد الكتانات، يتباعوا في les supérettes ثاني، منين يعني الخردوات، منين يشريوها مواد التنظيف. هذه شريتها ب10,000. هذه مديرت لها تاع طباسه، نمسح بها طباسه spéciale تاع طباسه. كي نعلق هذه نزيد نعلق فوقها هذه، ها نعلقها هكذا معاها. هذه نمسح بها غير طباسه، وهذه نمسح بها يديا. وعندي وحده نمسح بها ال potager، يعني هذه ما تطلقش خلاص، هذيك كما نقولوا حنا هذاك السحت ولا الصوف ولا في ال potager، كي تمسحي بها حاجة تولي تبري هكذا تشعل، même في الكيسان، même ما يقعدولكش يعني هذاك التخش. واش عندي ثاني البنات؟ عندي هذه يعني مسحت بها الغبرة، يعني عندي مده وانا نستعمل فيها البنات. هذه هايلة خاصة الكاروات، نبرق بها الكاروات. انا les carreaux jamais نبرقهم بالجورنان، يديك يوليو ملطخين، يوليو يعني شتو الجورنان يطلق هذاك الحبر. صافي من الافضل هذه 10,000، يعني يتباعوا 10,000 ويحكموا لك مده. كيما انا هذه قريب عندها قريب عام ولا اكثر وانا نمسح بها. وحده لل potager، وحده للغبره، وحده يعني للطباسه، مديرتها للطباسه. هذا الخل، خل وماء، هذا اللي دايما انا نستعملهم. الخل والماء مع البيكربونات. كذلك عندي هذه بيكربونات هايلة. هذه normalement في الدار jamais تخطيكم تاع تنظيف. كذلك البنات حابة نقول لكم برك كاين واحد Aigle ثاني dégraissant كيما هذو، يعني هذه la marque Aigle هايلة dégraissant، l'emballage تاعها بيضاء هايل. هذاك ثاني تاع ترشو في الحيط تاع la cuisinière، جهة la cuisinière، جهة يعني ينقي لكم يرجع لكم الدنيا تاعكم تبرق. اذا البنات هذو هما المواد التنظيف يعني اللي نستعملهم. كذلك نستعمل ايزيس في الغسيل تاع المواعن، ولا اللي تحب تستعمل فيري. فيري غالي بصح يعني يحكم لكم، اقتصاديين. واش حنقول لكم، اذا عجبكم la vidéo ما عليكم غير ديروا لي j'aime. وكذلك البنات حابة نقول لكم برك حابة ندير لكم مصروف شهري، يعني ندير لكم كيفية تقسيم يعني المصروف الشهري. اللي عجبتها هذه الفكرة، كذلك جدول الوجبات الاسبوعية ويعني الادخار، l'essentiel ندير لكم حوايج هكذا. اللي عجبتها هذه الفكرة ما عليها غير تخلي لي تعليق، ان شاء الله ندير لكم. اذا عجبكم la vidéo ما عليكم غير ديروا لي j'aime وتبارطاجيو الاصدقاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.